بص يا سيدي، في حكاية كده أول ما تسمعها هتقول دي فيلم أكشن ولا خيال، بس لأ، دي حصلت بجد من حوالي 2500 سنة. حكاية 300 راجل وقفوا قصاد جيش عدده 500,000. أيوة، ما تستغربش، 300 راجل بس. القصة دي حصلت في بلد اسمها إسبرطة في اليونان القديمة، والناس هناك كانوا غراب بمعنى الكلمة. الطفل من أول ما بيتولد بيتربى على القسوة والقتال، يعني لو عيط ولا تعب بيتعلم يشد على نفسه من وهو صغير. كانوا بيعيشوا على فكرة إن الخوف عيب والجبن مش موجود أصلاً. وفي نفس الوقت في الشرق كان في ملك اسمه زيركسيس، ملك فارس، وده كان شايف نفسه أكبر من الكوكب نفسه. قال لك أنا هغزو اليونان وأخليها تحت حكمي. جاهز جيش مهول بيقولوا عدده 500,000 واحد، جيش ملوش آخر، كأنك بتبص على سيل من البني آدمين. بس كان في مشكلة صغيرة، الطريق لليونان ضيق جدا، ممر بين البحر والجبال اسمه ثيرموبيلاي، وده كان مكان استراتيجي جدا. لو حد وقف فيه الجيش الكبير ده مش هيعرف يعدي. هنا بقى يجي دور البطل يونيدس ملك إسبرطة. الراجل ده قال لك لا، مش هيعدوا. جمع 300 من أحسن وأشجع رجالة عنده وقال لهم إحنا هنوقفهم حتى لو هنموت كلنا. أول ما المعركة بدأت الدنيا ولعت نار، الفرس بيهجموا بالموجات واحد ورا التاني، والإسبرطيين واقفين زي السور، الدرع جنب الدرع والسيوف بتلمع والصرخات بتملى المكان. الأصوات كانت عاملة زي العاصفة، بس محدش فيهم اتراجع خطوة واحدة. ليونيدس نفسه كان في النص بيحارب بإيده، والسهم يخبطوا فيه وهو يرد كأنه جبل. زيركسيس اتجنن، قالك ازاي 300 راجل بيوقفوا جيش كامل. المعركة فضلت كده كذا يوم والإسبرطيين صامدين، لحد ما في يوم واحد خاين من أهل المنطقة اسمه أفيالتس راح للفرس وقال لهم على طريق سري في الجبل يقدروا يلفوا منه ويمسكوا الإسبرطيين من ورا. لما ليونيدس عرف فهم ان دي النهاية، قال لباقي الجنود اللي من مدن تانية ارجعوا انقذوا نفسكم، المعركة دي خلصت. وفضل هو وال300 راجل بتوعه لوحدهم. آخر يوم كان ملحمة، السيوف اتكسرت، مسكوا الرماح خلصت، بدأوا يحاربوا بإيديهم. محدش فيهم استسلم ولا هرب ولا حتى خاف، فضلوا واقفين لحد آخر نفس. ماتوا كلهم في الآخر، بس خلدوا نفسهم في التاريخ وخلوا اسمهم يتقال لحد النهاردة، لأنهم علموا العالم إن الشجاعة مش بعدد الناس، الشجاعة إنك ما تسيبش اللي تؤمن بيه حتى لو الكل ضدك. وبعد كده اليونانيين اتحدوا كلهم، والمعركة دي كانت الشرارة اللي خلتهم في الآخر ينتصروا على الفرس. يعني 300 إسبرطي ماتوا، بس موتهم حرك بلد وغير مجرى التاريخ كله، وخلى الدنيا كلها تعرف إن الشجاعة مش سيف، الشجاعة موقف. ودي كانت قصة 300 إسبرطي، الرجال اللي اختاروا يموتوا واقفين بدل ما يعيشوا لاكعين. صلوا على النبي، وما تنساش تشترك علشان عندنا قصص تانية أغرب من الخيال.